الناس كتير بتحب ذبح العيد بس مش كتير موفر بالسوق، فأنا حبيت أعمل شيء وفرة للجالية الإسلامية. الله أنعم علينا وسعنا لنبيع بالجملة. فينا هون، الوزارة موجودة هون، نحن بنذبح هون. الوزارة بتكشف على كل الدجاجات، بيختم لنا إياه الدجاج ال inspector، وبعدين فينا نبيع للمحلات. من مسلخ صغير بلشت الحكاية بإمكانيات بسيطة ورؤية عم تكبر يوم بعد يوم. اليوم مسلخ السعيد صار مشروع كبير وحديث عم بيوزع إنتاجه على مختلف مناطق ميشيغان ويوصل لعدد كبير من الملاحم والمطاعم وال grocery. كل عملية ذبح عم بتكون تحت رقابة رسمية وموافقة لضمان الجودة والسلامة. ولجانب الرقابة من وزارة الصحة في إشراف إسلامي عبر جهات ومراكز مختصة بذبح الحلال للتأكد من الالتزام الكامل بالمعايير الشرعية. هون الحلال مش شعار، الحلال ممارسة يومية بكل تفاصيلها، من تربية الدجاج للذبح وكل المراحل تحت إشراف واحد لضمان الجودة من المصدر. اختار المسلخ موقعه بعيد عن ضغط المدينة ليشتغل بهدوء ويركز على الجودة بكل تفصيل. سوق الحلال موجود لكن مش دايماً متوفر بهالمستوى من الوضوح والجودة، ومن هون كانت الفكرة وورا الاسم في قصة وفاء. مسلخ السعيد سميته على اسم ابن خالتي، حبيب قلبي سعيد نعمي فرج. عمل حادث على الموتوسيكل بشهر 7، والله يقوم بخير وسلامة، بعده بالكوما وبندعي له، واكيد ان شاء الله انتم كمان بتدعوا له يقوم بخير وسلامه. اذا حدا بولاية تاني ان شاء الله، في تلفن لنا، نمرة المحل 517 375 9908. واكيد نحن بخدمة الجالية، ونحن بلا الجالية العربية والجالية الإسلامية، انا ما بقدر اذبح ولا فروج، ما بقدر بيع لحدا شيء، فانا كثير بحاجة الجالية تدعمنا بإذن الله مشان نقلع ونصير شركة اذا الله راد، ونصير نذبح عدد كبير من الدجاج. هيدي الصورة أنا هون كان عمري 6 سنين بسنة 96. نحن موجودين على 6131 Mason Road, Fowlerville, Michigan 48836. وأنا عندي مسلخ بهمترامك. حبيبات قلبي الجالية الإسلامية العربية خصوصا اليمنية كتير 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 كانوا داعمين لي بمسلخ الأمين بهمترامك، وهيدا الشيء اللي الحمد لله من فضل رب العالمين خلاني وسع وكبر وأعمل شيء على مستوى شركة مشان بيع لكل المحلات بأمريكا كلها إذا الله راد. دجاجنا نظيف، ابن عائلة وابن ناس.